Une fois في le tableau de bord ديال WordPress مثلا دابا أنا حيت استعملت local by flywheel pour l'installation il a téléchargé le serveur ديال WordPress par défaut alors تانستالي ليا WordPress بالانجلي الا ما كانش عندك مشكل ديال l'anglais vous pouvez très bien le laisser en anglais خليه بالانجلي الا كنتي بحالي كتفضل تخدم بالفرنسي alors غادي نجي le menu setting هنايا setting غنكليكي عليه وغادي ندير جينيرال وفي جينيرال عندي سيت لانجويج غادي نختار لو فرونسي انا حيت انا جو بريفير ترافايي en français. Bien sûr, إلا كنتي تفضل أنك تخدم به en anglais, bien sûr, tu peux très bien le garder en anglais. Alors درت save change غادي يدير هادوك لي شونجمون وغادي تحول ليا ووردبريس باللغة الفرنسية. toujours في لاباج ريغلاج جينيرال غتلاحظوا بأن عندي الحق أنني نبدل لو تيتر ديال لو سيت ديالي اللي كنت اختاريت في الأول. C'est ce que je vais faire, HST Media. Le slogan, ما عندي حتى شي slogan. الإيميل إلا كنتي خطأتي فيه ولا تبغي تبدلو من لهنايا. Le fuseau horaire غادي ناخد le UTC plus 1, GMT plus 1. C'est tout, je vais enregistrer هاد les modifications اللي حنا دخلنا اليوم دابا في الريغلاج جينيرال. قبل ما نبداو في لو كونتوني ديال لو سيت ويب ديالنا نبداو بعدا نشرحوا هاد الانترفاس كيفاش كتستعمل. سي كو الا كنتي مولف تخدم في دي لوجيسيال بحال فوتوشوب ولا دوطخ لوجيسيال نورمالمون تعودنا لي منيو كيكونوا الفوق بحال الشكل اللي عندي دابا نيت في سافاري. في ووردبريس لي منيو اللي كيكونوا هنا هو عنده اغوش هنايا في هاد لا باغ. الوغ هادي سي لا باغ دو منيو وشاك منيو كان سورفوليه كيعطيني لي سو منيو ديالو بحال هادشي اللي عندي هنايا تماما sauf que هنا il est représenté avec une barre latérale gauche كتعطيني لي منيو كاملين ديال ووردبريس. il faut savoir ان ووردبريس دابا فاش انستالا راه ديجا انستالا ليا ان سيت ويب كاين ان سيت ويب يعني الا بغيت نشوفو كنجي لهاد ليكون هادي علي سور لو سيت وإلا بغيت نخلي لو طابلو دو بور ديالي محلول و ميم طون نشوف لو كونتوني ديال لو سيت ويب ديالي كندير كليك هنا وانا بارك على لا توش كونترول في الويندوز ولا كوموند في الماك كنكليكي غادي يحل ليا هادشي في ان اوتر اونغلي وهادشي اللي كتشوفوا دابا هو لو سيت اللي تكريا بار ديفو اون انستالون ووردبريس. il m'a créé un site بهاد الشكل هذا. هاد لو ديزاين اللي فيه كيتحكم فيه وهاد الحويجه في ووردبريس كتسمى لو تام. الوغ هاد لو تام هو لا كوكي هو لو غاباري هو لو كادر اللي حنا خدامين فيه. هاد لو تام هذا هو اللي كيحدد لينا لو منيو والشكل ديالو هو اللي كيحدد لينا لا تاي ديال لا باج اللي حنا خدامين فيها او لا سكون ابل لو كونتونور هو اللي كيحدد لينا هاد لومبلاسمون ديال لا كولون لاترال واش ممكن نحيدها ولا ماشي ممكن نحيدها وكذلك هو اللي كيتحكم ليا في لو فوتور. Bref, le thème WordPress, c'est quelque chose de très important. Alors, il faut bien choisir un thème اللي غادي يسمح لك تموديفي ليبرمون كاع داك الحويجات اللي كيخطروا لك على البال ديالك او لا اللي كيطلب منك لو كليون. الوغ قبل ما نبداو نديرو حتى شي حاجه في لو سيت ويب ديالنا اول حويجه غادي نديروها هي غادي نختارو ان تام اللي غادي نبقاو خدامين به لو ريست ديال لا فورماسيون ديالنا. الوغ بور شونجي هاد لو تام كنمشيو لو منيو ابارونس وعندي تام. الوغ هنا عندنا 3 تام qui se sont installés par défaut فاش انستالينا ووردبريس. دابور هادو ما عندي ما نبقى ندير بهم كندير ديتاي دو تام وكنجي هنا لتحت وكندير سوبريمي اوكي. غنعاودها لان من الافضل ما نخليش دي فيشي في لو سيت ووردبريس ديالي لانهم كيزيدوا يتقلوا بدون سبب. الوغ دابا غادي ندير انا ان تام ديالي اللي غنخدم به غندير هاد لو بوطون ajouter un nouveau. عندي le choix entre des thèmes mis en avant, des thèmes populaires ou bien sûr je peux venir ici chercher le thème إلا كنت عارف السمية ديالو. alors le thème اللي حنا غنخدمو به déjà il figure avec les thèmes populaires سميتو Astra. alors Astra من les thèmes زويونين كذلك هاد هيلو ديال Elementor كذلك Océan WP
generate press. generate press تا هو من اللي تام الفنين اللي مشهورين. سيدني لا ميم شوز. alors il y a pas mal de thèmes زوينين. هو لو تيم خصكم ضروري ما تجيش وتاخد ان تيم كوم سا، خصك تقرا عليه وتعرف وتشوف لي كومونتير عليه ولا بوبولاريتي ديالو قبل ما تزعم وتبدا تخدم فيه، لان فريمون لو تيم سي لو كادر ديال لو طرافاي ديالنا سور ووردبريس، سي لا كوكي كما كنسميوها. alors انا غادي نانستالي Astra و une fois كان انستالي كندير له activer. une fois activé, alors je vais repasser عاوتاني sur هاد le thème 2020 ou je vais le supprimer lui aussi. Alors après l'activation de l'Astra, si je rebascule sur l'aperçu de mon site, je vais rafraîchir ma page et vous allez voir le résultat. Le design de mon site est complètement changé. J'ai un menu différent, la barre latérale a changé de place, ainsi que le style et le type de footer. Ou bien sûr, tout ça, on va le personnaliser par la suite. Ce n'est que le début. Je vais retourner sur mon tableau de bord et je vais commencer par l'ajout de mon contenu. Alors, il y a deux types de contenu sur un site web. Il y a ce qu'on appelle l'actualité chaude, ce sont les articles. Et l'actualité froide, ce sont les choses اللي هما ما كيتبدلوش souvent وكنقصدوا بهم les pages ديالنا. وغادي نبداو par l'ajout ديال quelques articles. عندي déjà un article créé par défaut، غادي ندير له corbeille pour le supprimer وغادي ندير ajouter un nouveau article. Un petit guide كيبين لينا كيفاش نستعملوا le constructeur de page installé مع WordPress اللي هو Gutenberg. alors انا ما غاديش ندوز من هاد لو guide، bien sûr نتوما تقدروا تدوزوه حويجه بحويجه باش تعرفوا comment ça marche. و je vais commencer par le titre ديال l'article ديالي، وباش نزيدو quelques articles غادي نستعنوا بهذاك لو fichier .pdf اللي عطيكم انا في لي فيشي ديكزارسيس، وعندنا واحد لا بارتي سميتها بلوغ وغنلقاو فيها quelques articles اللي غنستعملهم pour l'exercice. alors غادي ناخد مثلا هاد le titre 10 raisons pour lesquelles votre entreprise doit avoir un site web. غندير commande C وهنا غادي ندير le coller. je vais retourner le fichier ديالي وهنا je vais copier la totalité ديال l'article ديالي. commande C وهنا غادي ندير commande V. très bien. فاش كنسيليكسيوني ان élément مثلا هاد الباراغراف à droite كاين عندي des options عندهم علاقة بلو دوكيومون بالارتيكل كامل، وعندي لا بارتي بلوك هي اللي كتسمح ليا نبيرسوناليزي لو بلوك، يعني هاد لو باراغراف هذا اللي كتشوفوه هنايا. الوغ شنو عطينا هنايا هاد غوتنبرغ en termes de personnalisation؟ j'ai la possibilité au niveau ديال لو تكست نبدل لا تاي بوتي نورمال حويجات بحال هكا. عندي لو كور الا بغيت نبدل فيه، عندي لا بوسيبيليتي باش نزيد اون ليترين، دي ريغلاج دو كولور، يا اما لا كولور ديال لو تكست او لا كولور ديال l'arrière plan ديال لو تكست. ce sont des choses très très basiques وانا جو سوي سور انكم ما غاديش تلقاو في هادشي مشكل. غادي نجي مثلا لهذا وكون جو كليك وغادي نشوف هنايا في البلوك غنلقى بان مون بلوك حتى هنا راه كتبان ليا. المهم هنا هو مون بلوك عبارة على ان باراغراف. انا هذا سو ني با ان باراغراف، هذا سي ان تيتر. الوغ غادي نجي ici je vais cliquer au lieu ديال بي غنختار بانه il s'agit ديال un titre. voilà un titre de type H2 ولا H3. الوغ غناخد انا H3. هي نورمالمون خصني ناخد H2 ولكن حيت H2 كبيبر شي شويه خصني ندخل افيك دي سي اس اس باش نبدل لا طاي ديالو. الوغ باش ما نمشيوش بعيد في هادشي غندير غير H3 كوم سا شي شويه صغير. وبيان سور نقدر الا بغيت نبدل في لا كولور ديالو ما كاينش مشكل. وغادي نبقى كنعاود هاد لوبسيون على لي زوتر باراغراف H3. وانا غادي وفوق ما كنبدل كندير il a pris une couleur différente. alors le constructeur de page c'est pas très très performant ولكن حسن بزاف
من l'éditeur de texte اللي كان شحال هادي ووردبريس في لي فيرسيون اللي قدام. حنا par la suite في la formation غنستعملو un autre constructeur de page beaucoup plus avancé, beaucoup plus souple في الخدمة ديالو، فيه بزاف ديال les options اللي يسمحوا لنا نديرو le design بلو goût ديالنا، يعني on peut tout personnaliser. دابا حنا هنا on va se contenter ديال هاد الحويجات اللي هما ساهلين لأن النيت هادشي اللي محتاجين حنا pour la création ديال un article. alors هنا مثلا pour chaque bloc كتلقى هاد لو بوتي بلوس تحت منه ajouter باش نزيد، وكذلك عندي هادي كتسمح ليا نانسيري ان بلوك avant لو بلوك اللي انا فيه او لا après لو بلوك اللي انا فيه، او لا ندوبليكي هاد لو بلوك لسبب من الاسباب. alors supposons مثلا انا بغيت نزيد من مور هاد الباراغراف une petite image مثلا، غادي ندير ajouter وانا كنقول له شنو لو تيب d'élément que je veux ajouter. par exemple انا بغيت نزيد une image، غنكليكي على image كيزيدني un bloc image، غندير تيليفيرسي باش نجيبها لانها باقا ما عنديش في لا بيبليوتيك دو ميديا. غنستعن بداك لي زيماج اللي عندنا ايماج وغادي نختارو اون ايماج كيلكونك بور لا ديمونستراسيون. كذلك غتلاحظوا بان مثلا je peux mettre une partie de mon texte en gras, je peux mettre une partie de texte en italique، ونقدر مثلا نحول une partie de texte نحولها لان lien. هي هادي كنكليكي على لو لين كيقول لي il faut taper l'URL، غادي ناخذ مثلا شي URL pour la démonstration وغادي نكوليه هنايا. فاش كنديرو un lien هنا عندنا l'option est-ce que je veux ouvrir le lien في نفس la page اللي انا فيها او لا كوشيت له هادي il va l'ouvrir dans un autre onglet. pour confirmer كنكليكي على هاد لو بوطون هذا envoyer. la couleur par défaut ديال le lien c'est du bleu، وهاد لو بلو هذا هاد la couleur ما كايناش une option directe ici pour changer la couleur ديال le lien من البلو لحاجه اخرى. يا اما كتخدم شي شويه في les CSS tu peux faire les options en CSS، sinon on va le garder en bleu pour le moment. l'idée هنا ان لي تيتر ديالو اللي خصني نرجعهم des titres ونبدل ليهم la couleur. alors هنا لا لاحظتوا il y a pas mal de choses à ajouter. يعني هنا غادي ندير insérer après كندير هاد لو بوتي بلس وهنا كنشوف شنو بغيت نزيد باراغراف galerie d'images une liste à puce ولا liste ordonnée شي اوديو. bref عندنا هنايا كاع لي زيليمون HTML5 اللي نقدروا نزيدو في اون باج ويب. alors عليكم هي نتوما انكم تستكشفوا هاد الحويجات هادو باش تعرفوا بالضبط شنو عندكم بيان سور، لان لا فورماسيون ما كتسعش اننا نديطايو كل اليمون على حده، ولكن هادشي راه سهل جدا، ما عليكم الا انكم تشوفوا وتفهموا هنا شنو هاد الحويجات اللي كاينين، راه ساهلين هاد الحويجات. باش نزيد اون ايماج دارتيكل باسكو ليماج اللي هنا سي اون ايماج على لانتيريور ديال لارتيكل ديالي، وعندنا اون اوبسيون باش نديرو اون ايماج ديال لارتيكل اللي كتجي سوا قبل سوا من بعد هاد لو تيتر هذا. الوغ ليماج ديال لارتيكل كنلقاوها في لي زوبسيون ديال لو دوكيومون ديالنا. هنايا غادي نلقى لونغلي سميتو ايماج ميز اون افون، ليماج ميز اون افون. alors غادي ندير définir une image، je vais sélectionner une image من الدوسي ديالنا bien sûr. voilà l'image elle est importée في la bibliothèque de médias، غتبقى ديما كاينه دابا في ووردبريس، الا بغيت نستعملها مره اخرى غنلقاها في la bibliothèque de médias. à droite ici je peux lui changer le titre، الا بغيت نبدلها le titre pour شي حاجه plus significative. normalement كنزيدو ce qu'on appelle le texte alternatif dans l'image ديالنا. le texte alternatif c'est un texte qui sera affiché à la place de l'image quand il y a un problème. quand il y a un problème qui va empêcher l'image de s'afficher, on va afficher le texte alternatif. en plus c'est un texte اللي هو très utile pour les gens qui ont des handicaps، des gens مثلا des malvoyants اللي ما كيشوفوش. alors هادوك les lecteurs d'écran كيقرا عليه هاد le texte alternatif اللي كيكون مع l'image. alors c'est une très bonne pratique كتعاون بزاف le référencement ديال le site web ديالكم انكم les images ديالكم تزيدوا فيهم des textes alternatifs. alors هنا pour aller plus vite juste غادي نعمر هنايا النيت
image développement ou غادي ندير définir l'image. Pour l'extrait, j'ai pas utilisé un extrait parce que غتلاحظوا بأن Astra, le thème اللي احنا مستعملين automatiquement في les paramètres ديالو par défaut, il va pas afficher l'article en entier, mais il va afficher juste un extrait. فوالا هانتوما غتشوفوا فاش نديرو l'aperçu. alors دابا بقى لي هنا باش نقدر هاد l'article ديالي نشوفو في لو سيت ويب ديالي خاصني نجي لهنايا وندير l'option mettre à jour. ماشي mettre à jour, خاصني ندير publier. انا ça veut dire انا ديجا درت publier ودابا درت لو mettre à jour. هنا نورمالمون خاصني ندير publier كتكون publier ici. je crois ديجا درتها, c'est pourquoi دابا عطيني l'option mettre à jour. دابا باش نشوف لو ريزولتا وقع واحد لو شونجمون في اخر ميزاجور دارت في ووردبريس, سي كو ما بقاش عندي هذاك لو منو اللي كيكون على اليسار فاش كنكون كندير ليديسيون ديال لارتيكل. الوغ سي اون ميز اجور جديده من خلالها ولاو انك فاش كتدخل دير ليديسيون ديال لارتيكل ils vont ماسكي هذاك لو منو, هذاك لو منو اللي كيكون ديال ووردبريس هنايا في الجنب على اليسار. الوغ من بعد ما درت بوبليي ولا ميتر اجور غنكليكي على هاد ليكون هادي راه جديد هادشي عاد زاد, غنكليكي ici pour retourner les articles ديالي. فوالا وهنا je vais demander aller sur le site وديما غندير هاد aller sur le site بكوموند. ودابا لاحظوا شنو عندي النتيجه, عندي هذيك ليماج اللي قلنا ليماج ميز اون افون, عندي لو تيتر ديالي الكبير وعندي كلكو ميتا دوني باقي غادي نرجعوا نشرحوهم شي شويه وكيفاش نبيرسوناليزي هادشي. مي par défaut عندي l'option de laisser un commentaire, la catégorie de l'article ديالي et l'éditeur ديال l'article اللي كاتب l'article. voilà. وهنا كما لاحظتوا عندي هير ان extrait, ما عنديش l'article en entier, عندي ان extrait ماشي انا اللي طلبته, داروا لو تيم بوحدو هو اللي دار هاد l'extrait. فوالا عطاني هنا لوبسيون ديال ليكستري. جوست انا دابا الا بغيت نقرا لارتيكل اون اونتيي خصني نكليكي على لوبسيون لير لا سويت. فوالا وهنا غادي يدخلني باش نشوف لا توتاليتي ديال لارتيكل ديالي. alors je vais retourner ici pour les raisons de formation, je vais ajouter deux autres articles. Et au niveau de les publications, on a la possibilité de publier immédiatement ou l'article il est pour tout le monde, public. نقدر نبدل هاد الحوايج. d'abord نقدر انني نصاغب l'article ونسجلو comme étant un brouillon, يعني ما غاديش تبوبليه تماما, ونقدر انني نبدل هاد immédiatement ونختار اون دات بور لا بوبليكاسيون. يعني انا صاغبتو اليوم ولكن باش يتبوبليا من هنا اون سيمين ولا ان موا اللي بغاو, كتحدد لا دات اللي غادي تبوبليا فيه, وهاد القضيه غادي ديرها اوتوماتيكمون ووردبريس. او نيفو دو لا فيزيبيليتي يا اما بوبليك هي اللي بار ديفو, نقدر نرجعو بريفي جوست لي زادمينستراتور اي اللي عندهم الصفه ديال ايديتور هما اللي غادي يشوفوا هاد الارتيكل, او لا غادي يكون ان ارتيكل بروتيجي بار ان مود باس, يعني جوست لي جون اللي عندهم لو مود باس هما اللي غادي يقدروا يفيزيونيو هذاك الارتيكل. بيان سور الارتيكل ما كنقصدوش به ديما هاد الارتيكل, يعني يقدر يكون لا بوبليكاسيون تقدر تكون ان فيلم, يقدر يكون ان جو, يقدر يكون با مال شوز. يعني حنا هنا كنستعملوا لو مو ارتيكل, مي لارتيكل يعوض اي حويجه انت كتبوبليها في لو سيت كتسمح ولا ما كتسمحش للناس انهم يشوفوها ولا يتيليشارجيوها ولا ياخذوها. سي اكزاكتومون لا ميم شوز ici. alors في لو كا ديالي انا جو في دوموندي حتى هذا ا لو بوبليي immédiatement. فوالا وعندي دابا 3 ارتيكل كما اتفقنا, وغادي نمشي باش نشوف لو ريزولتا ديال لو سيت ويب ديالي. غنكليكي على لو نون دو لو سيت باش يديني لا باج داكوي. فوالا عندي مي 3 articles. l'article الاول l'image ديالو le titre et l'extrait, l'article الثاني و l'article الثالث.
وإلا لاحظتوا بأن ديما لو ديرني ارتيكل بوبليي هو الأول كيطلع في لاباج. آخر واحد درت أنا وهذا pourquoi être présent sur les médias sociaux هو الأول كيطلع في لاباج. يعني سي ان سيستيم دو بلوغ، لأن ووردبريس في الأصل دار بور دي سيت دو بلوغ ومن بعد تطور باش يولي ان سي ام اس بالشكل اللي كنعرفو دابا. الوغ سي بوركوا يعني هو اوتوماتيكمون الا كان ان سيت عباره على ان بلوغ، ان سيت عباره على ماغازين مثلا، راه اخر حاجه كتبوبليا كتطلع هي الاولى في لاباج. دابيتود هادشي اللي كنحتاجو في دي سيت اللي كيكونوا كيبوبليو دي زارتيكل. من بعد ما كنكون ساليت لي زارتيكل ديالي باقي عندي الحق ندير فيهم دي موديفيكاسيون، سوا كنطلب موديفيي وفي هاد الحاله غادي نعاود ندخل لهاديك لاباج اللي كتسمح لي ندير ليديسيون د الارتيكل باش نشونجي لا بغيت نشونجي شي حاجه، او لا جوست اون موديفيكاسيون رابيد كتعطيني كلكو زيليمون رابيد نموديفيهم بلا ما ندخل لهداك ليديتور كامل ديال الارتيكل. الوغ من لي موديفيكاسيون مثلا اللي نقدر ندير هي انني ندير لهم دي كاتيجوري. الوغ باش ندير لهم دي كاتيجوري غندوز بعدا لو منو كاتيجوري هادي وغادي نزيد كلكو كاتيجوري. مثلا عندي réseaux sociaux ما عنديش ان سلوغون جا با دو ديسكريبسيون، غندير اجوتي اون كاتيجوري سميتها réseaux sociaux. غنزيد مثلا اون كاتيجوري سميتها ويب، غندير اجوتي. غنزيد مثلا اون كاتيجوري سميتها SEO مثلا، وهكذا كنزيد لي كاتيجوري ديالي. هاد لا كاتيجوري اللي سميتها ان كاتيجورايزد هادي ما عندناش الحق نسوبريميو، هادي غتبقى ديما وكنزيدو ديالنا حنايا. alors je vais retourner les articles ديالي ومثلا pourquoi être présent sur les médias sociaux غادي ندير modification rapide au niveau ديال لي كاتيجوري ديالي. هنايا je vais décocher هادي غنحيدها من هاد ان كاتيجورايزد وغادي نديرها مثلا في réseaux sociaux où je vais mettre à jour. Même chose ici, quelles sont les étapes de la conception d'un site web? Modification rapide, غنحيد هادي وندير هادي. 10 raisons pour lesquelles عاوتاني غادي ندير موديفيكاسيون رابيد، غنحيدها من هنا وغندير لها مثلا حتى هي ويب، غندير ميتر اجور. الوغ الا مشيت دابا بور فيزيوني هنايا جي رافريشي ما باج، وهنا لا طلبت مثلا نشوف لا كاتيجوري réseaux sociaux يعطيني ان سول ارتيكل هو اللي فيه réseaux sociaux. ولا طلبت ويب عندي دوز ارتيكل اللي عطيتهم لا كاتيجوري ويب. تري تري بيان. الا بغيت نرجع لونسومبل غنعاود نكليكي على لو لين بور رافريشير ولا بور ريتورني لا باج دوريجين. بيان سور كان ممكن انني ندخل موديفيي هنايا ليديتور كامل، وهنا عاوتاني غادي نلقى لوبسيون كاتيجوري فوالا دو لا ميم مانيير، وغادي نكوشي ونديكوشي اللي بغيت. ليبر افو تستعملو سوا لا بارتي موديفيي كتدخلو ليديتور او لا جوست لا موديفيكاسيون رابيد. وهنا يسون ليستي هادوك لي كاتيجوري اللي كنهضرو عليهم. نفس هاد الحويجه بالنسبه لي زيتيكات. الوغ لي زيتيكات كنلقاهم هنايا، ولي زيتيكات عباره على دي مو كلي دو ريشيرش اللي يقدر يطابيهم لوتيليزاتور. يعني انت فاش كيكون عندك بزاف ديال لي زارتيكل باش تساعد هذاك لوتيليزاتور، باش تساعد هذاك لو فيزيتور دغيا يلقى داكشي اللي كيقلب عليه، كتقدر تزيد له سكون ابل دي زيتيكات. لي زيتيكات مثلا كمثال ان سيت ويب ستريمين اللي كيعطيك تفرج في الافلام، تقدر دير مثلا ان فيلم سميتو ميسيون امبوسيبل، من لي زيتيكات اللي كتلقى فيه كتلقى اتيكات سميتها توم كروز مثلا. كون تو كليك على توم كروز غادي يدخلك يعطيك بزاف الافلام كاملين اللي فيهم توم كروز. سي سا ليدي ديال لي زيتيكات، يعني كيعطيوك دي مو كلي دو ريشيرش بارابور لداك لا ريشيرش اللي انت ديجا واصل ليه هذاك الساعه، يعني كيزيد يعاونك انك تلقى داك الحويجات اللي انت على ودهم دخلتي لو سيت. الوغ سي لا ميم شوز ايسي، غادي ندير اتيكيت مثلا عندي فيسبوك مثلا كاتيكيت، عندي مثلا تويتر، جوجل، وهكذا. فوالا بزاف ديال لي زيتيكات كيكونوا عندنا بارابور لو كونتوني ديال لي زارتيكل ديالنا. وغادي نرجع دابا لي زارتيكل ديالي وغادي نطلب دابا سوا موديفيي وندخل هنايا لا بارتي دوكيومون وعندي اتيكيت نلقاها هي، وفي لي زيتيكيت جو دوا طابي لي دو كاركتير الاولين
وغادي يطلع ليا ليتيكات مثلا غندير اف ا هي عطاتني فيسبوك ولا بغيت نزيد واحدة اخرى كنزيد فيسبوك مثلا تي دبليو سي تويتر فوالا وغادي ندير ميتر اجور ونرجع عاوتاني لي زارتيكل ديالي ولا نديرها دابا موديفيكاسيون رابيد فوالا غنشوف هنا اتيكيت مثلا عندي جوجل فوالا هو كيعاوني كيقول لي واش بغيتي تكتب جوجل غادي ندير ميتر اجور فوالا هما هادو لي زيتيكات بقات لنا حويجه وحده سي كو لي زيتيكات باغ ديفو ما كيكونوش افيشي في هاد لا بار لاترال جو في رافريشير باش تشوفوا معايا ان عندي لي كاتيجوري عندي هاد لي ميتادوني مي ما عنديش هاد لوبسيون اتيكات باش نقدر نافيشي هنايا لي زيتيكات الا احتاجيتهم غادي نرجع لو سيت ويب ديالي وغادي نمشي لا بارتي ابارونس ويدجت apparence widget au niveau des widgets عندي هنا واحد لا بارتي سميتها colonne latérale principale alors la colonne latérale principale هي هادي سميتها colonne latérale principale وهنا كنلقى داكشي اللي ديجا كاين فيها par défaut كاينه une barre de recherche les articles récents les commentaires récents les archives لي كاتيجوري اي لي ميتادوني مثلا الا ما بغيتش هاد ميتا تكون عندي غنكليكي هنا وندير سوبريمي ميتادوني انا حيدتها ما بقيتش بغيتها وهنا غادي نقلب على اتيكات هي هادي سميتها نياج اتيكات باش نزيدها في لا كولون لاترال ديالي هي هادي لا كولون لاترال كنكليكي عليها وكنبقى بارك وكنجرها كنجليسيها هنايا فين بغيت وغادي نحطها تحت كاتيجوري فوالا إلا خليتها بحال هكا غيخليها سميتها نياج اتيكات مزوينة غنسميها أنا جوست اتيكات ولا أون أونغلي كيسميوها تاغ تي أ جي غادي ندير أونغيستخي هادشي اللي درت وغادي نرجع نشوف لو سيت ويب ديالي جو في رافريشير وغتلاحظوا أن لي ميتا ما بقاوش ودابا عندي لي تاغ اللي هما لي زيتيكات إلا درت فيسبوك غادي يعطيني هي لي زارتيكل اللي كيهضروا على فيسبوك درت جوجل غيعطيني هي لي سيت اللي كيهضروا على جوجل بحال الشكل ديال لي كاتيجوري ولكن هنا كيكونوا عباره على دي مو كلي كي فيغور ا لانتيريور ميم ديال لي زارتيكل ديالنا جيسبر تكونوا فهمتوا هاد الحويجه ديال لي زيتيكات alors c'est tout pour les articles ديال WordPress je vais m'arrêter là pour cette leçon ونتلاقاو ان شاء الله في la prochaine leçon